بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله، وعلى كل نية خير، وعلى ما نوى عليه النبي صلى الله عليه وسلم، وعلى ما نوى عليه الصحابة، وعلى ما نوى عليه التابعين، وعلى ما نوى عليه عباد الله الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلى كل نية خير. طبعا اليوم رح نحكي عن شجر اللسان، أي وسط اللسان. طبعا وسط اللسان اللي هو شجر اللسان بإسكان الجيم، شجر اللسان بإسكان الجيم، مع ما يحاذيه من الحنك الأعلى. طبعا ويخرج منه 3 أحرف، الجيم والشين والياء غير المادية أي المتحركة أو اللينة. تمام. طبعا بداية قبل ما أشرح مخرج الجيم بدنا وصفاته، بدنا نحكي الخطوات اللي أنا لازم اتبعها حتى يكون تدريبي صحيح، حتى أنا ما أكون ماشية بالطريق الصحيح في التدريب. تمام. بداية أخواتي دائما نستعين بالله عز وجل، لا ننسى الدعاء، ركعتين قيام ليل، ركعتين قضاء حاجة، استغفار، صلاة على النبي، ذكر، تجديد النية دائما، التبرؤ، اللهم أني تبرأت من حولي إلى حولك، ومن ضعفي إلى قوتك، ومن عزمي إلى عزمك، ومن عجزي إلى قدرتك، ومن فقري إلى غناك، ومن انكساري إلى عزتك، ومن ضيق اختياري إلى براح إرادتك. تمام أخواتي. طبعا هي الشغلات وقت بنساويها بندعي على نية يا رب يفتح لنا في مخارج الحروف وصفاتها، يفتح لنا في قراءة القرآن بالطريقة الصحيحة المتقنة. طبعا مو بس هيك، وإذا أنت عندك أكيد كل واحدة إلى فينا أدعية كثيرة تدعيها. تمام. بس تركز على هذا الموضوع، إني أنا ربي أكرمني، افتح لي فتوح العارفين في مخارج الحروف وصفاتها، أكرمني يا الله. تمام. ثانيا نعمل حركات للفك. ابن الجزري شو قال؟ وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه. يعني المخارج هي رياضة للفك، اعمل رياضة للفك قبل ما بلش بالتدريب. هي للسان، الحنك السفلي. أنا بدي لين فكي، طبعا حتى يفتح المخرج من الداخل. وإذا أنا عندي إمالة اتخلص منها، اخلص منها. تمام. طبعا هي الحركة بتخلصني من الإمالة، بتساعدني على فتح المخرج من الداخل، وتساعدني على اني هلا وقت يفتح المخرج من الداخل تلقائيا حيصير عندي تخلص من الغنن، يعني 3 ب1 حتساعدني ايضا اني اتخلص من الغنن. لاني ليش؟ انا وقت سكر حلقي من الداخل بصير عندي غنى، مثلا امنوا نو انا مسكره فكي من حلقي من الداخل، فتلقائيا بيطلع بيلاقي مجرى ثاني بيروح للغنة. تمام. ثالثا طبعا نتدرب على المراية، نتدرب على المراية. ما بدك على المراية، على تليفوني بفتح الكاميرا الأمامية وبتدرب عليها. صدقوني أخواتي بتفيد، صدقوني. يعني إذا أنا عندي حركة شفايف رح انتبه، إذا أنا ما بفتح المخرج من الداخل انتبه. إذا أنا بدي أشوف فكي يا ترى هذا عم ينزل فكي بإحكام الكسر ولا لا، ببين معك كثير في شغلات حتتخلصي منها قدام المراية. تمام. اللهم صل على سيدنا محمد. بعدين التدريب لازم يكون عندي من 3 ل5 ساعات. نظمي وقتك أختي العزيزة، واعملي وقت مخصص إلك يكون من 3 ل5 ساعات. طبعا من 3 ل5 ساعات حيكون عندك خطوات تتدربي عليها أو نقاط تتدربي عليها. بداية أنا بحضر فيديو لأي شيخ أو أي أخت من الأخوات أو الشيخات للحرف اللي أنا عم بتدرب عليه. ممكن أنتوا تحضروني، نحضر الشيخ الدكتور أيمن السويد، أي حدا
أي شيخة أي شيخ فيكم تحضروا له. اللهم صل على سيدنا محمد، وتشوفوا يعني المخرج اللي انت عم تتدربي عليه. هلا مثلا الفيديو اللي حتحضريه يعني حتحطي مثلا مخرج الدال، تمام، حيطلع لك. طبعا الشيخ أيمن السويد أو أنا حنحكي عن مخرج الحرف، عن صفاته، حنربطها ببعضها، رح نحلل المخارج والصفات، رح نعطي الأخطاء الشائعة، حبعطيك الطريقة الصحيحة، تمام. ممكن تلقطي من شيخ من الشيوخ أو شيخة من الشيخات أو مني شخصيا، حتى يعني بنفس الوقت أنا بكون عم بتدرب على الآلية الصح. بدي اخذ الآلية الصح حتى اعرف اتدرب. يعني انا هي الفيديوهات اللي عم بحضرها ما تحضري فيديو ولا 2 ولا 3 لل10، يعني وتقولي ايش حاستفيد منها. رح تستفيدي انه انت حتاخذي طريقة وآلية صح للتدريب على هذا الحرف، حتاخذي الاخطاء الشائعة. اذا انت بتساوي اي شيء من الاخطاء الشائعة رح تعرفي. عرفتي اختي العزيزة؟ حتاخذي الطريقة الصحيحة للتدريب على هذا الحرف، تمام. برجع بعيد، انا دائما كان احيانا ساعة وساعتين انا بس عم بتفرج على المخرج اللي انا عم بتدرب عليه، فيديوهات لشيوخ وشيخات. بدي القط، بدي الآلية. انا يعني شو استفيد منهم؟ اني انا بدي المغزى، انا بدي اخذ الآلية اتدرب عليها. ممكن ربنا يفتح علي فتوح العارفين مثلا اذا حضرت فيديو الي او للشيخ ايمن السويد، ربنا يفتح عليكي فتوح العارفين وتاخذي الآلية والطريقة الصحيحة لنطق هذا الحرف، تمام اختي العزيزة. طبعا رابعا اسمعوا اخواتي، اسمعوا القرآن. هلا انتم كمان تضربوا عصفورين بحجر واحد. رب العالمين قال واذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. يعني طول ما انتم عم تسمعوا بتتنزل عليكم الرحمات، تمام. والنقطة الثانية انه انت السماع بيفيدك 70%. قلدي اللي عم تسمعيه من جزء عما. انا ما حقول لك تسمعي صور كبيره، وركزي على الحرف اللي انت عم تتدربي عليه، تمام. ركزي عليه كثير، ركزي على المدود بطريقك، ركزي على المخارج بطريقك، ركزي على الاحكام اليمين والساكنه والتنوين بطريقك. استغلي كل شيء بالسماع. اسمعي الصوره مره ومرتين وثلاثه وخمسه وعشرة، تمام. لا تفكري هي الخطوات انت ما تستفيدي منها، ما تفكري، بالعكس. انا بالمستوى الاول كنت اقرا بالاتقان من كتر السماع اللي اسمعه. اسمع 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 اسمع. صحيح في شغلات يعني كنت ما اعرف شو هي، ولكن انا عم طبقها. بس وقت اخذتها يعني كانت اموري تمام. عرفتوا؟ ما تستهينوا بالسماع، ما تستهينوا ابدا. طبعا وثالث خطوة اني انا احضر فيديو ثلاثي الابعاد لهذا الحرف، رح تلاقيه موجود على اليوتيوب. بيأرجيك الحرف من كل الاماكن، من المقدمة، اذا كان من الحواف حيأرجيك من اليمين ومن اليسار ومن تحت ومن فوق، اذا في ارتفاع لاقصى اللسان، اذا في اللسان بوضع الراحة، تمام. طبعا نتدرب على هذا الحرف بالمد الطويل المد القصير، فتحة ضمة كسر سكون، الف واو ياء سكون، تمام. ولا ننسى اهم شيء زمن الساكن. زمن المتحرك سهل اني اجيبه، بس شغلنا دائما بيكون على زمن الساكن، صح؟ ليش؟ لانه اطول الازمنه. مثلا جيبي اب ايب اوب، هيك تدربي عليه. جيبي قبل همزه مفتوحه مضمومه مكسوره، تمام. اللهم صل على سيدنا محمد حتى يرضى سيدنا محمد، تمام اخواتي. بعدين بنجيب كلمات بتحوي هذا الحرف متطرف، بأول كلمة بوسط الكلمة، مفتوح مضموم مكسور، ألف واو ياء قبله بعده، تمام. وبنتدرب على هي الكلمات، تمام اخواتي العزيزات. طبعا هلا بدنا طبعا نشرح مخرج الجيم. مخرج الجيم حكينا يخرج الجيم من وسط اللسان. وين وسط اللسان؟ يلا ملموسات بالحواس هون. يعني سامحوني اني عم طلع لساني، بس انا بدي اورجيكم. المسي وين وسط اللسان؟ ها، وسط اللسان هون، تمام. وسط اللسان والمسي بنفس الوقت الحنك الأعلى، ها، لانه إلى علاقة، تمام. طبعا يخرج من شجر اللسان بإسكان الجيم مع ما يحاذيه من الحنك الأعلى.
ما يحاذيه من الحنك الأعلى، من هيك قلت لك المسي الحنك الأعلى، شجر اللسان وسط اللسان، ها يحاذيه من الحنك الأعلى. تمام. يخرج منه مخرج الجيم. شوفي مخرج الجيم، طبعا مخرج الجيم مخرج انفجاري، بينفجر بمكانه. شايفين؟ انفجاري مع ما يحاذيه من الحنك الأعلى. وسط اللسان مع ما يحاذيه من الحنك الأعلى. طبعا شوفوا العظمي ما دخل باللحمي، والمخرج هذا انفجاري بينفجر بمكانه. أج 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 إج أوج، بينفجر بمكانه. اعتبروا هون وسط اللسان وهون أقصى اللسان. أج أج. تمام أخواتي؟ بينفجر بمكانه. تمام. شايفين شلون يعني يعني وسط اللسان مع الحنك الأعلى. أج أج أج. طبعا أخواتي في ناس كتير من الأخطاء الشائعة شو بيقولوا؟ جا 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 جا، يجيبوه من المقدمة جا. هذا خطأ شائع بأغلبية الناس، بيقولوا جا. مثلا يجعل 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 يجعل، هي يجعل، بدي ارجع فيه لورا. هلا دائما كانوا يعلمونا حسي كأنك جبتي بدايته دال. يجعل يجعل، حتى يعني اللي بيجيبه من المقدمة حتى يضبطه. طبعا بالتدريب هي يجعل يجعل حتى انت تجيبيه. تمام اختي العزيزة؟ تمام. كثير مثل ما عم لك مثلا جا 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 جعلنا. هلا لو كانت الجيم مفتوحة أو مضمومة أو مكسورة ولكن صفة القلقلة متأصلة فيها، هي صفة لازمة، يعني بتكون هلا موجودة فيها القلقلة. يعني وقت نحن بنحكي عن مرتبة المتحرك بالحروف القلقلة بنقول مرتبة المتحرك لا يثبت إلا أصل القلقلة. معناتها الحرف لو كان متحرك معناتها في قلقلة، بس مو بتكون مثل ما بيكون بالساكن. نحن دائما بنحكي أطول الأزمنة هو زمن الساكن، صح؟ أطول الأزمنة زمن الساكن، فحيكون يعني أقوى القلقلة، حتكون أقوى بالساكن. أقوى بالساكن. أد إج إج. تمام. بقى لو قلت أنا ما بقول جعلنا، جعلنا جعلنا. الجيم لو كانت مفتوحة أو مضمومة أو مكسورة فيها شيء من القلقلة، ولكن ليس بالقوة اللي بيكون فيها الحرف ساكن. تمام. ونرجع نقول وقت أنا بقول على مرتبة المتحرك، بقول مرتبة المتحرك لا يثبت به إلا أصل القلقلة، معناتها في قلقلة. أنا عم برجع عيد المعلومة حتى أنتوا تكونوا تركزوا عليها أخواتي. تمام. يجعل جعلنا قرع المخرج. قرع المخرج، المخرج انفجاري، بده ينقرع، ينفجر بمكانه بوسط اللسان مع هذه من الحنك الأعلى، بده ينفجر مو إج. خطأ شائع هذا، غلط. الصحيح يجعل. إذا بتحسيه بيجي من المقدمة حاولي رجعي وجيبي بدايته كأنه دال. تمام. ورجعي قد ما بتقدري لورا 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 لورا. تمام اختي العزيزة؟ طبعا هذا خطأ شائع ومتفشي، يعني هو بيكون ظاهر أكثر عن بعض الأخوات. تمام. طبعا هدول المبتدئات، بس إن شاء الله لقدام بصيروا معهم الحرف بيخرج بكل سهولة وبإتقان. يعني سبحان الله، شايفين شلون اندمجت صفة القلقلة مع المخرج؟ شايفين حتى تعرفوا انه المخرج مع الصفات ما بينفكوا عن بعضهم، مربوطين ببعضهم. تمام. هلا بدي احكي لكم عن مخرج الجيم، عفوا صفات الجيم في جهر. هلا مع خروج حرف الجيم بصير عندنا تضامن للوترين الصوتيين وانحباس كثير لهواء النفس واهتزاز الوترين الصوتيين تمام. بصير عن يعني إعلان. هلا الجار هو الإعلان،
نتيجة خروج هذا الحرف بصير عندنا تضام للوترين الصوتيين وانحباس كثير لهواء النفس واهتزاز الوترين الصوتيين. تمام. أيضا في صفة الشدة، يعني في شو؟ صفة الشدة، والشدة عكسها الرخاوة. بما أن في انحباس كثير لهواء النفس، أيضا في اللهم صل على النبي انحباس جريان الصوت، انحباس جريان الصوت. هلا الشدة هي القوة والمتانة لغة، أما اصطلاحا انحباس جريان الصوت عند النطق بالحرف. ليش؟ نتيجة غلق المخرج. هلا وقت أنا بيخرج هذا المخرج بصير عندي تضام للوترين الصوتيين، فبينغلق المخرج، فأنا لازم يكون عندي انحباس جريان الصوت، فبصير عندي انحباس لجريان الصوت، من هيك لازم ادفع فيه حتى قويه. تمام. يعني نتيجة انحباس للنفس نتج عنا اغلاق المخرج وصار عنا انحباس وانحباس جريان الصوت ايضا. تمام. ليش صار عنا انحباس لجريان الصوت؟ نتيجة اغلاق المخرج بالوترين الصوتيين. تمام. شايفين شلون بربطها؟ هيك بدك تربطي، هيك بدك تحللي عشان تعرفي الطبقي، عشان تعرفي الطبقي. يعني انحباس للنفس وانحباس كثير لهواء النفس وانحباس جريان الصوت. تمام. طبعا في عنا صفة الإصمات، أيضا في صفة الاستفال. اللسان لازم يكون بوضع الراحة أخواتي، ما بقول جحيم، الرجيم، الرجيم، الرجي، جي وليس جي. أنا وقت عم بساوي هيك كمان خطأ شائع إني أنا أروح فخم الجيم، استعلي فيها بأقصى اللسان. اللسان بده يكون بوضع الراحة، اللسان بده يكون بوضع الراحة مستفل، اللسان بده يكون بوضع الراحة في حرف الجيم. طبعا في عنا صفة الانفتاح. صفة الانفتاح انفراج ما بين اللسان والحنك حتى يساعد حرف الجيم على الخروج، على الخروج. ليش؟ لأنه في انحباس للنفس وانحباس للصوت، فهذا الانفتاح بيساعد مع الدفع، بيساعد صوت إنه يخرج صوت الحرف. تمام. الدفع والانفتاح بيساعد الصوت انه يطلع نتيجة انحباس للنفس والصوت. تمام. يعني لو كان في اغلاق للمخرج، لو كان في يعني الصاق او اطباق، فهو اصلا ما عاد يطلع، خلاص ما عاد يطلع لانه صار انغلاق للمخرج. تمام. فهذا الانفتاح بيساعدني على جريان الصوت. تمام. بيساعدني على جريان الصوت. تمام اخواتي. وانه يطلع، قصدي يعني انه يطلع مخرج الحرف، انه يظهر صوت الحرف. اج. ايضا ما ننسى انه القلقله بتساعدني انه يقوى الحرف، القلقله بتساعدني، القلقله بتساعد. بس اهم شيء اخواتي وقت انا بدي قلقل الحرف ما بدي شد عليه، ما بدي شد عليه شده التكلف. اوكي الجيم فيه شده، بس مو شد عليه شده التكلف اني اتكلف فيه. اج او اج، لا شلون بدي لكم؟ اج بيروحوا بيسكروا المخرج وما بيعملوا له اضطراب. القلقله هي اضطراب الحرف في مخرجه، مثل ما حكينا بابا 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 بابا، هيك بده يصير اضطراب الحرف في مخرجه حتى يسمع له نبره قويه. تمام. فعنا انحباس كثير لهواء النفس، وعنا يعني نتيجة خروج هذا الحرف صار عندنا انحباس كثير لهواء النفس وتضام للوترين الصوتيين، وعندنا أيضا صار عندنا انحباس جريان الصوت نتيجة غلق المخرج عند تضام الوترين الصوتيين. فصفة الانفتاح والقلقلة والدفع بالحرف، والدفع حيساعدني لخروج الحرف بسهولة وعدم كلفة. تمام. ومثل ما حكيت يعني الصفة الظاهرة بحرف الجيم اللي هي القلقلة، الصفة الظاهرة بحرف الجيم اللي هي قلقلة. يعني عنا هون عنا الحرف قوي.
تمام، يعني الجار، الشدة، القلقلة، هي صفات قوة، فهذا الحرف قوي. ومثل ما حكيت هو انفجاري، بينفجر بوسط اللسان والحنك الأعلى بمكانه. أج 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 أج. وننتبه ما نحرك شفتينا بالحروف، ما له علاقة الشفتين إلا بأربع حروف، الحروف الشفوية اللي بتخرج من الشفتين: الميم، الفاء، الباء، الواو. بس ما بقول اج اج الجحيم. كمان هذا خطأ شائع، اني انا بضم في شفتي او بحرك في الشفتين. اج يجعل يجعل. تمام، يجعل جعلنا. تمام اخواتي العزيزات، فهذا مخرج حرف الجيم والأخطاء الشائعة والطريقة الصحيحة لنطق هذا الحرف. ما ننسى أخواتي نعمل اشتراك للقناة ونضغط على زر الجرس ونعمل مشاركة لكل الأصدقاء والأحباب، عسى ولعل يستفيدوا من هذه الفيديوهات ويكون لكم الأجر والثواب الموصول إلى يوم القيامة. وشعاري هو: واجعل لي لسان صدق في الآخرين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.